السلام عليكم. أول ما الجو بقى يغيم معاكم ويكون برد كده وعايزين حاجة تدفيكوا، علقوا على طول على حلة العدس. هنعمله بطريقة بسيطة خالص وطعمه طعم جدا. جيب الحلة كده حطيها على النار من غير أي زيت ولا سمنة ولا أي حاجة. بحط فيها طماطمتين حمر كده يكونوا متوسطين، وكمان جزرتين صغيرين أو ممكن جزرة كبيرة، وبصلة متوسطة، وعليهم 5 فصوص توم صغيرين، يعني متوسطين كده مش صغيرين أوي. باقلّبهم على الناشف كده، وباكون غاسلة العدس بتاعي كويس أوي، وصفّيه وانزلي عليهم بالعدس. قلّبيه بقى كويس كده لحد ما تحسّي إن الحلة نشفت تحتهم كده، وتحسّي إن ابتدوا يعني زي يحمرّوا سِنّة يعني. بعد كده هانزل عليهم بمَيّة سخنة، بلاش تحطّي مَيّة ساقعة عشان كمان تنجزي في الوقت. قلّبيهم بقى ويا ريت المَيّة ما تكونش كتير، يا دوب تبقى مغطية العدس كده علشان ما ياخدش وقت معاكِ كتير، وكمان تبقي تلحقي تبرديه على طول، تحطي عليه مَيّة تانية ساقعة يعني وأنتِ بتضربيه في الخلاط، ما تقعديش تستني جنبه كتير يبرد ويمشي معاكِ في الخلاط وكده. أول ما يغلي وطّي عليه وسيبيه براحته ينمنم كده والخضار بتاعِك كلّه يستوي. خلاص هاسيبه بقى كده، وهنا كان معايا شايفين بقى بيوريه خالص أهوّة وكل حاجة دابت في قلبه. هاخده بقى كده على الخلاط وهاضربه كويس. لو الخلاط بتاعِك يكون مش بينعّم أوي يا ريت تصفّيه. بعد كده بقى في نفس الحلة هانزل عليها بمعلقة سمنة وهاحط الشعرية، ما تكتريش الشعرية عشان ما تتقّلش العدس أوي. أو حسب محبتكم ليه برضه. هاقلّبها على الهداوة كده علشان حبّاية الشعرية من جوّه تستوي كويس وتوصل معايا للون الحلو ده. هاحط العدس أهوّة وخدي بالِك من اللي حصل ده، لإن كانت السمنة سخنة أوي كده، فعملت الطرطشة دي. دول الشوية اللي كانوا فاضلين زوّدت عليهم المَيّة اللي أنا محتاجاها بقى، وعلشان يبقى القوام مضبوط. هاحط عليهم التوابل، واحدة مكعب مرقة دجاج، وعليها رشة فلفل أسود ورشة كمون، وكمان رشة كركم صغيرة كده علشان تدّيكِ لون حلو. هاسيبهم بقى يستووا وتكوني النار عليهم وسط، وإيديكِ يا ريت تكون فيهم على طول علشان الشعرية ما تلزقش تحت وما تلحقش تستوي. خلاص بقى بعد ما استوى معايا كده، رُحت حاطة عليه إيه، مكعب زبدة. أنا باحب أحطها في الآخر كده بتدّي touch حلو. شايفين بقى القوام كده، كده مضبوط معايا، أنا عاجبني القوام ده. هو المفروض بتقلّي له بصلة كمان بتدبّليها كده في قلب معلقة سمنة، وبتحطيها زي الطشة كده على العدس. كده يبقى مضبوط معاكِ وكامل مُكمّل. بس أنا ما بافضّلهاش عشان هي بتحرق في معدتي شوية. جرّبوه إن شاء الله هتعجبكم.